أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إنه كان توابا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره